عبودي ايش قاعد تسوي؟ نظفي زي الناس أول شيء. خشوا معي الحمام، يلا خشوا معي الحمام، يلا يلا سريع. أيوة تعال. أوه، صغار أبرياء لا يفقهون شيئا، يلعبون بكل بساطة. يعني شوفوا، شايفين؟ اللي ما بيعرف عبود وعيوش هن عبارة عن شخصين، ما بعرف إذا الشخصين مثل باقي الأشخاص، المهم إخوان يعني. كانوا سابقا ينزلوا مقاطع عن تحديات أشياء تافهة مثل هذه الأشياء اللي بتشوفوها. كانوا يصوروا بكاميرا نوكيا وما في مايك، والوضع متأزم على الآخر. شافوا إنه الموضوع ما بيجيب نتائج، شو تحديات ما تحديات. لا، عبودي طبعا ما عجبه الوضع، ما في شهرة، ما في أي شيء. شو سوى؟ شال الشرف والأخلاق وحطهم بسلة المهملات وكمل طريقه. هو لأنه ليش شالهم؟ لأنه هو إنسان بس مش إنسان، عارف؟ هو ممكن يكون برمج. بعد شوي بتكتشفوا هذا الموضوع. فبلشوا يرفعوا المستوى شوي وينزلوا مقاطع مشبوه فيها، فينا نحكي اوكي، كلها ادب واخلاق. طبعا انتم مثل ما شفتوا احلام بريئه، ما عندهم اي نوايا سيئه، ما عندهم اي نوايا سيئه، لدرجه انه من كثر المقاطع، من كثر المستوى اللي وصلوا له، ممكن صار ينزلوا مقاطع بموقع خاص فيهم. اوكي، انتوا عارفين اكيد شو الموقع، موقع لتعليم اسس الاحلام البريئه، ما في اي شيء غلط بالموقع. اوكي، فخلينا نشوف شو اخر التطورات اللي صارت عندهم. أختي تتمرن 3 دقائق لأنها متينة من ورا شوي، وأخويتي تتمرن 2 دقيقة لأنها نحيفة من ورا شوي. هذا الفرق، لازم تتعلمون مني، أنا المدرب. لا كلا، إن هذا تصرف غير لائق يا عبودي. إنها أختك، إنها لا يجوز أن تظهر أختك بهذا الشكل. سوف نتكلم بكل لباقة، ما راح أحكي ولا شيء غلط، وسوف لن أخلي ولا شتيمة في خاطري وما أحكيها. بس طول بالك شوي لنتخطى مرحلة الخطر ونصير ما بعد منتصف الفيديو. أكمل يا حبيبي يا عبودي. هذا إيش؟ هذا موز. إيش؟ موز عبودي، مبسوط شكلك ها؟ بتعرف شو المشكلة؟ انه لو بحكي لك انه هذا الموز وين ممكن انت بتنبسط اذا حكيت لك هالشي. ما بدي اياك تنبسط لانه بعرفك انت بتحب الفاكهة، عرفت؟ ما راح احكي لك هيك شيء، بس كمل ان شاء الله. يا رب يا رب اني يكون مسيطر على لساني، بس لبعد منتصف الفيديو على الاقل. بس وبعد هيك في كلام جميل جدا يا عبود انت لازم تسمعه. هذا ايش هذا؟ تحدي الخيار يعني السناب اليوم. شو ردة الفعل؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف، في أي شيء بالحياة له وصف أو له اسم. أي شيء فيك تعبر عنه. بتشوف إنه في شخص غبي بتحكي إنه هذا شخص غبي. بتشوف زيبرا بتحكي إنه هذا ضفدع، في ضفدع. أي شيء أنت قادر توصفه أو تسميه. إلا عبودي وصل لمراحل أنت مش عارف شو المفردات اللي ممكن تعطيها. ما في شيء جواتك بيزعجك لأنه أنت غير قادر على أنك تعبر عن الشيء اللي جواتك. كمل التحدي وشوف، خليني أعبر بعد شوي بس. امسك الخيارة. ايوه ايوه، نظفي زي الناس اول شيء. ايوه، هذا بعد. متى نسوي تحدي؟ وهذا بعد، والثالث بعد. سريع. اللي فاز وش بياخذ؟ الفائز وش بياخذ؟ شو كيف المسخرة؟ يعني لو ملاقي شرفه على جنب الطريق ما بيتخلى عنه بهالبساطة. لا، ما بيتخلى عنه بهالبساطة. لا، في ناس ممكن تفكر والله انه ها مش اخته. يعني وصلت انه مستحيل واحد يسوي هيك مقاطع مع اخته. ممكن تكون بنت متفقة معه انه تسوي مقاطع على اساس انه اخته، ومستحيل انه واحد يصور اخته بهذه الطريقة. عند عبودي ما في شيء مستحيل. المستحيل ليس عبودي. شوف الشبه بس تحتار مين عبودي ومين عيوش. يعني اخر شيء بتفكر انه الاثنين عبودي، بس واحد عبودي بشعر طويل وواحد عبودي بشعر قصير. بتحكي لي اخر شيء مش اخوات؟ لا اخوات، مبالغ اخوات. بس شو بتسوي له؟ تشتري له حبوب شرف من الصيدلية مثلا؟ لا، حتى لو في حبوب شرف بالصيدلية، انت لو اشتريتهم وعطيتهم لعبودي بيسهل، بفوت بينزلهم بالحمام، بيتحسس، ما بيناسبه. لا، وبعد في اكثر من هيك كمان. شوف اختي تشبه خليفة، شوفوا لبستها النظارة يا اخي، اختي تشبه يا خليفة. تعالي وريني مرة ثانية. شوف،
ما راح احكي شيء عنيف او خارج عن الاداب، بس حابب اطرح سؤال للي بيشوف هذا المقطع. انت كمشاهد شاف هذا المشهد، ما بتحس انه انت لازم تفرغ كل طاقتك وكل الضغوط اللي عندك بهذا المكان؟ يعني ما بتحس انك لازم ترجع ايدك 50 كيلو متر لورا وترجع تسلقها بهذا المكان بكل قواك؟ ها؟ ما عندك، ما بتشعر بهذا الشعور مثلي؟ بس مجرد سؤال حاب اعرف يعني. لا، مش انسان، هذا مش انسان. يا طلولي ليش منسدح في غرفة أختي؟ قوم قوم من غرفة أختي، يلا تعال هنا، تعال يا طلولي. أيوة، اضربي الحين أنت امسكي طلولي. شوف، في ناس منذ الصغر يعني بيكون عندها صراع داخلي بين انه تكون انسان وبين انه تكون حيوان، يعني بيستمر مع هذا الصراع. بعدين اخر شيء كل واحد بيختار طريق، يا اما بيكون انسان يا اما بيكون حيوان. هذا من النوع من الناس اللي كان عندهم هذا الصراع، بس هو اخر شيء اختار انه يكون حمار، ما فكر باي حيوان ممكن يختار. لا يا حبيبي يا عبودي، في اسد، في فيل، اخطبوط، لا، هو مباشرة راح على طريق الحمار. ليش؟ هو عنده قناعة انه الحمار اقرب شيء لاحساسه، وانتم عارفين انه القناعة كنز لا يفنى، فخلص انحسم الموضوع. غصبا عنك تحترم خويتي، تحترم أختي، تحترمني أنا. شفت البوكس هذا؟ غصبا عنك. شفت البوكس هذا؟ البوكس هذا يجي في مخك، يجي في وجهك. لا، بسم الله الرحمن. هو شايفين؟ هذا اكبر دليل على الكلام. ما جبتيه من عندي، مش انسان، هذا مش انسان، هذا مركب كيميائي مكون من 200 جرام كريات حمر و200 جرام كريات بيض، حطوهن اهله بالفرن وتشكل عندهم هذا الكائن اللي اسمه عبودي. اصلا هن سموه عبودي للتمويه فقط. هو عبودي مش عبودي، لا، مش عادي مثل شخص اي عادي. فاهمين؟ شوف يا عبودي يا حبيبي، ما راح احكيك بطريقه سيئه، لازم نحكيك بطريقه لبقه لحتى انت ممكن انك تستوعب بيوم من الايام. انت ليش بتسوي هذا؟ ليش بتسوي هذا الشيء؟ ها؟ شو مستفيد من هذا الشيء؟ هل ما راح احكي لك انه انت بكره راح تندم مستقبلا بس تكبر لا، ان شاء الله ما تندم. تعرف ليش؟ لان ان شاء الله الله ياخذك منشان انت لا تندم ولا منشانك بس، عارف؟ لانه على الحالتين انت هذه المقاطع ما بيسوى انك تسويها يا حبيبي يا عبودي. بنحكيك بطريقه جيده جدا ولبقه بالكلام، لازم انت تسمع وتفهم، صح او لا؟ استنوا كمان بعد في جزء ثاني عن عبودي منشان نشوف باقي المقاطع، ومنشان كمان ننصح عبودي من نفس الوقت. اوكي، يلا بيس.